لازم اكو شي بيها. وين كان ضام هاي السنين كلها؟ وهاي شنو بيدك؟ هي لعب بسرعة، هي لعب بسرعة، لا تاخذها تطلع. يلا لعب. انت ما تبطل سوالفك؟ 24 ساعة صريخك واصل للشارع العام، يعني ايش كبرك تصير؟ انت ولحيتك وشواربك وهاي شبغتك شنو بالله؟ يعني شو تريد؟ يعني وين اروح؟ يعني شريد حق ابوي لا يرزل بيك 24 ساعة بتولاك دق. لا ابوي يرزلني ولا انت انه فوقها انت جاي ترزلني؟ ابوك كبير ما تحترمه وابوك ما تحترمه، شا تحترم من؟ تحترم ذين البنات تلعب وياهن 24 ساعة نص الليل؟ يعني نفسك 24 ساعة تخابر بالديوان، قاعد تخابر بصاحباتك. خابر بصاحباتي، مو شايفني بعينك؟ هو مو سوچك. حق ابوي خلي يجي ابوي ويشوف راح ايش راح يسوي بيك. ذاك البيت 24 ساعة يلا انت تدور بيه بالله، لا شغل بيه لا شيء. يعني بس انا اشتغل، انت ما تشتغل، قاعد بس مخابره. ايه غصبا عليك تشتغل، انت اخوي صغير تشتغل بالبيت. فارغ لك انا.